مستعملي مواقع التواصل الاجتماعي وخاصة تطبيق فيسبوك، نخبركم بأن الفيسبوك حط ميزة جديدة يمكن الأغلبية ما عرفهاش في ال mise à jour الجديدة ديالو، اللي هي عبارة عن إضافة في les paramètres سموها les activités en dehors de Facebook. وهاد الخاصية هادي تقدر تسجل أي حاجة درتوها برا الفيسبوك، أي حاجة درتي كتسجل عندهم حرفيا، سواء كانت موسيقى او العاب وكاع les sites اللي كتدخل ليهم و les applications الاخرين اللي كتخدم بهم، واي حاجة طيح لك في بالك. هادشي بطبيعة الحال هو اختراق الخصوصية وتجميع المعلومات اللي ما خاصهاش تكون. وإلا بغيتي تحبس تفعيل هاد الخاصية ما عليك الا تتبع معايا هاد الشريط.